شلونكم شباب بنات؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم اليوم فيديو جديد. مثل ما شفتوا بعنوان هذا الفيديو، جبت لكم اليوم طريقة تحولون حسابكم من حساب ببجي عراقي او امريكا او اي دولة ثانية الى تركي. طبعا هالطريقة ما اعتقد مشروحة باليوتيوب الا قليل، او هو برنامج واحد راح يقدر يحولك اياها وعليه VPN تركي. قبل كل شيء، اذا ما مشترك بالقناة انزل هسه اشترك وخلينا لايك لهذا الفيديو. البرنامج اسمه Fly VPN، واللي يحب يصادقنا قبل ما نبدأ بهالشرح، خلونا نوصل هذا الفيديو همات 50 لايك. الفيديو اللي قبل هذا قبله قلت لكم وصلونا 40 لايك، وصلتونا 106 لايك. اوكي، ال ID مالتي قدامكم 5520563170. اوكي، هذا تقييمه، انتم وقفوا الفيديو واخذوه. اوكي، الطريقة شلون؟ اكو برنامج Fly VPN شارح عليه بالفيديوهات السابقة. هسه اليوم راح اشوفكم الطريقة شلون تحولون على VPN تركيا. اوكي، تجون على في الاعدادات. طبعا هاي ما راح تفتحون البرنامج، راح اشوفكم الطريقة على ما تحولوها، لان انا بعدني ما يصير اسويها لان انا مبدل البلد. تجون على اساس ما تشغلون عن VPN تركيا، ايش راح يطلع لكم؟ انا يطلع لي حاليا العراق. راح يطلع لكم بدل 86 يوم هاي راح يقول لي اوكي انا اقدر اغير الا ب 2021، 2021 يوم 1/1. اوكي، راح يطلع لك تغيير، وين ما راح يطلع تغيير راح يطلع لك العراق او يطلع لك تركيا. انت تختار تركيا، وهيك ورا ما راح تحول على تركيا راح يصير حسابك تركي. راح العروض اللي تنزل على دولة تركيا وتنزل على العراق راح تطلع لك دولة تركيا والعراق العروض مالتها. اوكي، طبعا هسه راح اخليكم ويا الشرح شلون تفعلون على VPN تركيا. اوكي، طبعا واجهة البرنامج راح تطلع لكم بهالشكل. قبل كل شيء انتم مش راح يطلع لكم بالبداية، راح يطلع لكم free. تروحون على هاي ال free المجانية، راح يطلع لكم هيك صاير. اوكي، وقفة، راح يطلع لكم اول ما تطلب التطبيق اول مرة وتسجل دخول. طبعا تسجيل دخول انا شارحه في فيديوهات سابقة. اوكي، راح يطلع لكم على هاي الدولة هونغ كونغ. اوكي، تجون انتم وتحاولون تروحون على free، لازم تشوفون تركيا، وين تركيا؟ واهم شي يكون طالع ال pink، حتى لو كان احمر او اصفر او اخضر عادي. اوكي، تجون على دولة تركيا هاي اللي حطيت لها نجمة. اوكي، هاي دولة تركيا، ال ping مالتها حاليا 154. وين ما راح تطبون للعبة مثل ما قلت لكم شلون تغيروها، ترجعوا الفيديو وتعرفون شلون. اوكي، هيك راح يكون تحول مالتك الحساب ال VPN ورا ما راح تطب للعبة وراح تغيره. طبعا بعد 86 يوم مثل ما شفتوا بداية الفيديو. طبعا اوكي، هذا كان شرح اليوم، اتمنى فاتكم، اذا استفدتم خلونا نذكر هذا الفيديو.